مساء الخير عليكم يا الغاليين، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وصحتكم لاباس، وبلا بكم القناة والروتينات ما عندها حتى بنا. طمنونا عليكم في التعليقات واش احوالكم مع هاد السخانه. قبل ما نبداو فيديو اليوم، اذا كنتي اول مرة تشوفي قناتي روتينات ساجيه وعجبك النشاط والطاقة الايجابية تاعنا، ما تنساش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس باش تكبر لمتنا العائلية، وتاني خلوا لي هذاك ال j'aime الحلو اللي يفرحني ويطلع لي morale. بديت معاكم الروتين تاع اليوم وانا واختي نوجدو في روحنا باش نخرجوا. اختي toujours عندها هاد العقلية، تحط سربيته فوق فراشي وتحط فوقها دوزان تاع المكياج تاعها وتبدا تماكي قبالة المراية تاع الخزانة. وطبعا مش مشتي لقات البلاصة دافيه وراحت قعدت ثم فوق السربيته وما على بالهاش كامل بينا. غير كملنا خرجنا نحوسو على réparateur باش يسقم لنا هذاك الفريجيدير. تعرفوا درنا كامل ولاد فايت زنقه زنقه وما لقيناش، اللي نسقسيوه يقولنا حبس الخدمة وماهوش يخدم. كنا نحوسو على واحد يكون يعرف والناس تشكر فيه ويخدم بالطبع، لانه قبل هذا جبنا واحد ربي يهديه ما يعرف والو، عملو الغاز ودارلو فوق طاقته وتفاقم المشكل تاعو، ما حبش يدير la glace في ال congélateur ويدير برا la glace وزاد الحس تاعو بزاف بزاف، سما الموتور كان يفورسي روحو. مور هاد الدورة او التعب يا البنات رجعنا للدار، اتغدينا لوبيا سخونة الله الله اوليفر ومشماشة كالعادة قاعدين معانا فوق الطابلة او يقسموا معانا اللقمة. بعدها الحمد لله يا ربي لقينا مصلح في الفيسبوك وكانوا تعليقات عليه ايجابية، ايا جا وبدلوا الموتور وسقموا كامل، قامت لنا 2,450,000. المهم ولا يبرد والحمد لله، ان شاء الله برك يحكم لنا ويشد. فرحنا بزاف بزاف كي خدمناه يا البنات، malgré هاد الدراهم نقصناهم من طرف تاع عدل ثلاثة، بصح الثلاجة ضرورية بزاف في هاد السخانة، تشربي ما بارد، تخبي الماكلة ما تخسرش. وثاني كي نلقاو هكا دجاج رخيص نجيبوه بزيادة ونخبوه. دركا تحسي الدار ضوات ونورت بسم الله ما شاء الله. ورما كمل جا وقت الاختبار، parce que قال لي ساعتين تلقاي الماء تاعك تكونجلا. ايا جبت القاعي وعمرتهم ودرتهم في ال congélateur. ربي يدومها نعمة علينا ويحفظها من الزوال. وقبل هذا الشيء كامل كنت حطيت الماكلة تاع القطوطة الطيب، وتنمو استرجعت طاقتي ونشاطي وفرحت بالفريجيدير. رحت نقيت الدنيا، اوليفر مكسل فوق طابلة تاع الكوزينة ويخزر فيا، تقول راهو يأمر فيا. وهنا يا البنات الحق وقت قهوة العصر، استقهوينا مع بعضنا وأوليفر راهو يحلل فيا، حب هو تاني يشرب الحليب. وراها يا البنات جاء وقت العشاء، درنا عشاء بسيط وبنين، فلفل وطوماطيش بالكسرة السخونة. ربي يدومها علينا أو عليكم ويرزقنا أو يرزقكم من فضله الواسع. هنا لحقنا لنهاية الفيديو أميراتي، ما تنساوش تخلوني j'aime أو abonner وتفعلوا الجرس باش يلحق لكم كل جديد. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله مع روتين جديد. بقى لي غير نقول لكم اتهلاو في روحتكم بزاف بزاف وفي الناس اللي تحبوهم وحتى في حيواناتكم.